سلام تعنا هبلي كورات فتوات تخطاتلتي مدب سابوين بلاس لمون بقالو تحدشتي عالم لخ الزينات تمليسنا لنا بريزيدنت دونالد ترامب قبل على ايران كوست وتلي مموز نبر وتحضر وسقمت كم زقوارص وتسمع له مخنيات اتم قراص بوغن ايران زتجبر وتحضر مدلو كم زخونه ميدياتات ايران انت قلصو بوغن امريكا زلو ميدياتات دما اتمتقعتي نزيت وسنه غزي نخنواح مخنيات كم زتجبره እንዳገለጹ ይርከቡ بخالي وغن امريكا سقمت كتوسد الله كم تخل زنجر الله زلوا غرينلاند عمل كيتو حدش حبريتا تسمع له أوروبيان هن غرينلاند نممكات وتحدرات موفر جميرة له عبيت حجرات أوروبا زجبروا وتحدروا من قصاص انتاج يمثل مثلا مستتصنح بزرزر كسمع ويخم عبي مدلونا ترخبهم قالوا توسخت حبريتا تسلزلوا اسكع فصامه حبيركم لان خصن حب تحتنا ندعدمنا لايك كومنت شير سبسكرايب نخبروا دما بتحتنا نعدم روسيا انجليزاو دبلومات بقلطفه هاجري لقيقو يوصا كتبله ترر زبله تازاز هيبا مينستري غدات وصا راشا ابز غدا عمل كيتاو زرغخو مغلصي انجليزاو دبلومات اوشت اكل تسمون هاجري لقيقو يوصا كتبليا بترزت انقطتم اتمغلص كم زملخته فصام غدات وصا انجليز زخونه دانيو دولارنكو ابسللا توافيرو رخيبيو بمباليا هاجري لقيقو بقلطف كوص ممرحي بزبله روسيا ابز غداي امباسادر انجليز ابا روسيا صويع كم ززراربت زغلصت روسيا از تكبار زي نبهراو دحننتا حادقا سلا زخونه نخيد دغم بتر كم زطنقته طقيسالا بزمن صرون اتي ابا سللا ترخيبو زتبحاله انجليزاوي دبلومات مالتون فصام غدايات وصاي امباسي انجليز اب روسيا زخونه داني دولانكا بقلطف كاب هاجر راشا اوشت كلته سمن كوص ممرح كم زتوهابيو زتغلص نازي مخنيات بمقبارون روسيا نتول قصف هيباتو زنبرم ناي دبلومات سلطان كمز عليتن كمز قنططتن ارغاغيصالم كلولاو إيران حزوون تتنقيرو زقصلن تخون عبا ملأت هاجرن لعلي كلتا سمونا بزي تقايرنا يتقامو سلفين بوحدو كلتا شحن 435 كم ستقاتل تقاليصلهم عبا سميناويت كتما راشت اتركب حانت سلرابيت حيلتات صدتا ريسانايت زفتو ولادم نموساد شو 100 مليون تومان ويقع $5,000 كم زحاتتو ني بي بي سي عبا زلاخ وحابريتا ترئيسو ملهم عبا مقابر هوسبيتال بروتينا مس بوحدو مسكالوت 7 زموتو سلفنياتات تتحيزو كم زنبرو ون صبصابات ملخيتو ملهم ازي كمزيلون نحلوون اب تهران سدرا حدا كورداوي سرحتنا كاب مصلح ريسا كوسدو كيدوم نخوحاوم 1 بليون تومان ويقع $7,000 كخفلو كمز تحتتو تقيسوم اللوم اتوم سدرا ني بي بي سي ابزحابو مقلص تخفليت عقم سلازين برم بزي ريسا ودوم كوصو كمز تقددو تقيسوم اللوم بحفشا منغست ايران نسلفنياتات بكحدات بمخصاص زوسدو زلو ازيو كبير زتبحاله زسكح كحسقمتي تتناخيرو قصل انتخون سلفنياتات ون بتزفصم زلو قفعتات اسكحكيهم ناب غزوم كملسو ايتريون بتقرانيو اتسلفي كاب معلتنا معلت اندات غحر بسفيح مقصالو يو زتتقاسم قدماي مينستر بنجامين نتانياهو بريزيدنت امريكا دونالد ترامب نت امريكا قبل ايران اتفصمو وتحدرو متقعت الدوكبل بولق كم زحاتته ذا نيويورك تايمز سمو زي تغلصل على سبب سلطان امريكا بمتقاس تمال حموس ابز زرقو حبريتا تقيسلهم كلتيو مرحتي ابز غداي بقدمه مال ربع كم زتزراربو زتغلص انتخون منغست امريكا قبل على ايران سقمت كوسد ابز غورز نبر وتحدرو منقسقاس قدماي مينستر بنجامين نتانياهو نستوسن غزه اتمتقعت كنا واحد زحاتتلو زتا مس بريزيدنت دونالد ترامب كم زكايد يوم ذا نيويورك تايمز صبصابه زملختم بتمساسالون سعود عربن قطرن قبل على ايران كوسر تحاسيب زلو وتحدراو سقمتي تطوكبل نترامب
ጻውዕት ዘቕረቡ እንትኾኑ ከቤድ ዝተባሃለ ቁጠባዊ ሓሰያ ከመጽእ ዝኽእል ወተሃደራዊ ስጉምቲ ምዃኑ ብምጥቃስ እቲ ወተሃደራዊ ስጉምቲ ጠጠው ክብል ጻውዕት ኣቕሪበን እየን። ፕሬዚደንት ዶናልድ ትራምፕ ድሕሪ እዚ ሕቶ ዝውን ኣብ ዝሃቦ ርእይቶም ናይ ብዙሕ ሰብ ህይወት ካብ ሞት ኣድሒና ክብል ነቲ ኣብ ልዕሊ ኢራን ክወስዶ ተሊምዎ ዝነበረ ወተሃደራዊ ስጉምቲ ከም ዘቋረጾ ጠቒሱሎ። ብወገን ኣሜሪካ ዝተሰለፉ ደገፍቲ ሚድያታት እቲ መጥቃዕቲ ኣሜሪካ እኹል ምድላው ስለዘይገበረት ብተመሳሳሊ ኢራን ክገጥማ ንዝኽእል መጥቃዕቲ ንምምካት ዘኽእላ እኹል ዝተባሃለ ምድላው ብዘይምግባራ ንዘይተወሰነ ግዜ ክናዋሕ ወሲኖም ዝብል ጸብጻብ ዝርግሑ ዘለዉ እንትኾኑ ብተቃራኒኡ ዝርከቡ ደገፍቲ መንግስቲ ኢራን ድማ እቲ መጥቃዕቲ ጠጠው ዝበለሉ ምክንያት ኢራን ዝገበረቶ ናይ ምክልኻል ምድላው ስጋት ስለ ዝፈጠረ እዩ ክብል እንዳጠቀሱ ይርከቡ። ኣሜሪካ ንፈለማ እዋን $500 ሚልዮን ዝግመት መሸጣ ነዳዲ ቬኔዙዌላ ዛዚማ። ኣሜሪካ ምስ ቬኔዙዌላ ብዝገበረቶ ሓድሽ ስምምዕነት ጸዓት ኣስታት $500 ሚልዮን ዝግመት ናይ መጀመርታ መሸጣ ነዳዲ ቬኔዙዌላ ከም ዛዘመት ሓደ ላዕለዋይ ሰበስልጣን ኣሜሪካ ገሊጹ። እዚ መሸጣ ኣብ ዝቕጽሉ መዓልታትን ሰሙናትን ተወሳኺ መሸጣ ክህሉ ተጽቢት ዝግበረሉ ምዃኑ ዝጠቐሰ እቲ ጸብጻብ ደረቕ ነዳዲ ቬኔዙዌላ ናብ ዕዳጋ ንምቕራብ ኣብ ዝግበር ሰፊሕ መደባት ናይ መጀመርታ ስጉምቲ ክብል ንኢድወሎ። ካብቲ ናይ መጀመርታ ትራንዛክሽን ዝረኸቦ ኣታዊ ኣብ ቀጠር ዝርከብ ሒሳብ ሓዊሱ ብመንግስቲ ኣሜሪካ ኣብ ዝቆጻጸሮ ናይ ባንኪ ሒሳብ ኮይኑ ንኣመራርሓ ፈንድ ከም ገለልተኛ ቦታ ኮይኑ የግልገል ከም ዘሎ ተጠቒሱሎ። እዚ ስምምዕነት ኣሜሪካ ንብዙሕ ዕቋር ነዳዲ ቬኔዙዌላ ንምብጻሕ እትገብሮ ዘላ ሰፊሕ ጻዕሪ ስዒቡ ምዃኑ ዝተገለጸ እንትኸውን ከም ኣካል ንጥፈታት ዳግመ ህንጸትን ሰደድን ምስ ኩባንያታት ጸዓት ኣሜሪካ ዝያዳ ምትሕብባር ንምክያድ መደባት ከም ዘሎ ተጠቒሱሎ። ሃገራት ኣውሮፓ ወተሃደራትን ናብ ግሪንላንድ የዋፍራ ከም ዘለዋ ተገሊጹ። ፈረንሳይ እትርከበን ሓያላት ሃገራት ኣውሮፓ ናብ ግሪንላንድ ወተሃደራትን ከተኣትዋ ምጅማርን ተገሊጹሎ። ፕሬዚዳንት ዶናልድ ትራምፕ ነታ ኣካለ ንግስነት ዴንማርክ ዝኾነት ዓባይ ደሴት ብፍቶት ኮነ ብሓይሊ ክገብጣ ምዃኑ ድሕሪ ምፍርርሕዩ ሃገራት ኣውሮፓ ነዚ ስጉምቲ እዚ ዝወስዳ ዘለዋ። ዛጊድ ከምኒ ፈረንሳይ፣ ጀርመን፣ ብሪታንያ፣ ስዊድን፣ ኖርዌይ፣ ፊንላንድን ሆላንድን ዝርከበን ሃገራት ንኣሽቱ ኣሃዱታት ናብ ግሪንላንድ ከም ዝለኣኻ ክፍለጥ ተኻኢሉሎም። ግሪንላንድ እውን ተወሰኽቲ ወተሃደራዊ ነፈርቲ ናብቲ ደሴት ክትሰድድ ከም ዝጀመረት ዝተሰምዐ እንትኸውን ፕሬዚደንት ፈረንሳይ ኢማኑኤል ማክሮን ከም ዝበሎ ተወሳኺ ሓይልታት ኣየርን ኣጋር ሰራዊት ሓይልታት ባሕርን ክስዕቡ ምዃኖም ኣረጋጊጾም ኣለዉ።